صباح الخير، كيفكم؟ اليوم حبيت قبل ما اروح على المدرسة احكي معكم شوي، صار زمان ما حكيت معكم. فرجيكم اطلالة كتير حلوة، انا كتير كتير بحب هالاطلالة، لهيك دايما بفرجيكم اياها. كتير حلوة. دعمونا بال like واشتركوا بالقناة، بحبكم كتير.